السلام عليكم. يوم أمس بالفيديو السابق قلنا أن الأصوات تقسم إلى أصوات علة وأصوات صحيحة. أخذنا أصوات العلة وشرحنا عنها شرح وافي ومفصل، تقدر تشوفه بالفيديو السابق. واليوم راح ناخذ عن الأصوات الصحيحة. الأصوات الصحيحة هي ب. اتفقنا لما تشوف حرف بين خطين مايلين معناه هذا صوت، ما نقول حرف، يعني نلفظ هذا الحرف بهالطريقة، هاي معناها. ب يعني حرف بي بين خطين مايلين، فنقول صوت بي راح نلفظه ب. مثلا باد يعني لفظنا بي، حرف بي لفظنا ب. باد يعني سيء. صوت د. مثلا ليدي يعني فتاة لفظنا د. فإذا عندي هذا ب وهذا د. هذا نقول عليه ف، يعني حرف اف لما نشوفه بين خطين مايلين نقول هذا صوت ف. مثال find، شوف شلون لفظنا، معناها يجد. صوت ج. أحيانا طبعا نلفظه ج، ولكن بصورة عامة نلفظه ج، صوت ج. مثلا give يعطي، شوف give. حرف اتش لما نشوفه بين خطين مايلين يعني صوت ه، فإذا هذا نلفظه ج وهذا نلفظه ه، يعني بيت home. حرف جي لما نشوفه بين خطين مايلين نقول هذا صوت ي. يمكن هاي معلومة أول مرة تعرفها، ولكن صوت ي هو مثل حرف جي ولكن بين خطين مايلين، فنقول عليه صوت ي. مثلا يس. لاحظ هذا نقول عليه نلفظه ي. أيضا عندك صوت ك. صوت كاف ما بي مشكلة. مثلا كات رغم أنه مكتوب سي ولكن نلفظه ك، فنقول كات. إذن صوت ك موجود هنا. صوت ل، حرف ال لما تشوف بين خطين مايلين نقول عليه صوت ل. مثلا لج، ساق، لج، إذن هذا حرف ل. صوت ما. شوف حرف ام بين خطين مايلين يعني نلفظه ما. مثلا مان رجل. صوت ن. مثلا تن اسمع شلون لفظنا نون عادية، يعني 10. مثلا pen يعني قلم جاف. red أحمر، أيضا لفظنا ر، هذا ب هذا ر. صوت س مثلا sun. أيضا لو تشوف مثلا كلمة city عندي حرف سي لفظنا أيضا س، فإذا صوت س نلفظه مثلا sun أو city. صوت ت مثلا تي يعني تاء عادية. ذا مثلا 5 هذا الصوت راح نلفظه ذا. لاحظ شلون ينكتب ونحط له خط، مثل 6 بالعكس ونحط له خط، فهذا نقول عليه ذا. مثلا كلمة this هذا. حرف دبليو لما نشوفه بين خطين مايلين نلفظه و. مثلا نقول window. لاحظ دبليو لفظنا و. window شباك. مثلا lazy كسول. إذن لفظة حرف زاي ما في مشكلة. هذا مثل الأن ولكن من جوا تصير بركزة،
مثل الأن ولكن ركزة، يعني نطولة أكثر ونميلة. هذا نقول عليه إنج. إنج، شوف إنج إنج. فمثلا sing playing ing sing يغني. عندي هذا الحرف تي وبصفة مثل الأس بس تصير ممدودة، يعني بهالطريقة، يعني مو أس عادية، لا تصير ممدودة. هاي نقول عليه ش إذا وحده، ولكن لما ويا تي اتش فنقول عليه سي اتش يعني تش. إذن هذا تش. شوف شلون ينكتب تي وبصفة مثل الأس ممدودة، وطبعا بين خطين مايلين، فهذا نقول عليه تش تش. مثلا تيتشا تيتشا. لاحظ هذا سي اتش اللي هو يرمزوا له هذا الرمز، يعني هذا الصوت هو تش. ولكن عندك هذا مثل الأس الممدودة وحدها بدون تي، فنقول عليه ش يعني اس اتش. مثلا شي هي، فإذا هذا ش ش. هذا ش هذا ش. عندك هذا اللي مثل رقم 3 نقول عليه ج ج، يعني ج بس مثل ما يقولوها السوريين، مو ج ج ج. مثلا vision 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 يعني رؤية. اسمع عشان لفظناها vision، فإذا صوت ج موجود في vision جن. أما هذا اللي مثل 3 وقبل دي، هذا راح نقول عليه ج ج. مثلا large ج large. age مثلا عمر age. فإذا د وراء رقم 3 هذا الرمز نقول عليه صوت ج. آخر صوت اللي هو مثل الدائرة بها خط ث. هناك عندي ذ، هنا عندي ث. مثلا think think يعني يفكر، فهذا لفظنا ث ث، ولكن هناك لفظنا ذ. شوف مثلا this، فعندك ذ عندك ث. فإذا الأصوات الصحيحة هي ب د ف ج ه ي ك ل م ن ب ر س ت ذ ذ و ز إنج ش ش ج ج ث. بشنو راح تفيدك هاي الأصوات وليش تتعلمها؟ أنت ما راح تقدر تلفظ ولا راح تقدر تقرأ إذا ما تعرف كل حرف شلون نلفظه. وأيضا راح تلاقي مثلا بالقاموس راح تلاقي أنه هناك استخدام كبير لهذه الرموز، فأنت إذا ما عرفت الأصوات وما حفظت شلون تنكتب راح تلاقي دائما مشاكل باللفظ. أتمنى أنك استفاديت، وإن شاء الله نشوفك في فيديو قادم من السلسلة اللي سويناها، إن شاء الله تستفيد منها دائما. والسلام عليكم.